السلام شباب، نتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو هذا غادي ندياغوناليزيو لا ماتريس ا. هنايا عندي ماتريس كاري دوردر 3 ا كوفيسيون ريال. المهم نمشيو ايطاب بار ايطاب. ليطاب الاولى كما كتعرفوا نحسبوا البولينوم كاركتيريستيك، كنجبدوا لي فالور بروبر اللي هما لي راسين ديال البولينوم كاركتيريستيك. اونسويت نقلبوا على لي فيكتور بروبر اسوسيي ا شاك فالور بروبر، ومورا نعطيو لا ماتريس باساج من لا باز كانونيك لدوك لي فيكتور بروبر. المهم نبداو بالكالكول ديال البولينوم كاركتيريستيك. المهم في ليكزام ولا في شي تمرين راه غادي يعطيك كل كيسيون بوحدها الكالكول ديال البولينوم كاركتيريستيك. عندنا دابخي لو كور البولينوم كاركتيريستيك ولا كديروا ليه كسي دو ا دو اكس ماشي مشكل، هو الديتيرمينون دو ا موان اكس اي 3 افيك اي 3 هي لا ماتريس ديال ليدونتيتي. شنو كنديروا؟ كنحطوا هاد لا ماتريس هادي هنايا 0 3 موان 2 2 موان 2 moins 1 0 1 وكنقصوا x من لا دياغونال، حيت هنايا عندك موان x فوا اي 3 و اي 3 شنو هي اي 3؟ اي 3 راه هي 1 0 0 0 1 0 0 0 1، يعني غادي نحيدو x من لا دياغونال. لوبجيكتيف ديالي من نحسب البولينوم كاركتيريستيك ومن كتكون عندي شي كيسيون ديال دياغوناليزاسيون ولا تريغوناليزاسيون، خاصني نلقى البولينوم كاركتيريستيك يكون ساندي، خاص يكون مفكك. داكشي علاش غادي ندير دوك لي زوبيراسيون اللي كنا شفنا العام فايت ديال ترومبلاسي كولون، المهم لي كومبينيزون لينيير ولا لي لين وهادي، باش نحاولوا نفاكتوريزيو. لاحظ معايا، شوف الا درت هاد لا كولون هادي سي 1، المهم نشوفوها بعدا لي سيميتري. هما عندنا هاد موان 2 مع 2، عندنا عاوتاني هاد 2 هادي مع هاد 2 هادي. كاين شي حاجه اخرى ولكن لاحظوا معايا، الا درنا لا سوم ديال هاد لا كولون سي 1 بلس سي 2 بلس سي 3 غادي نلقى ا موان اكس ا موان اكس ا موان اكس، دونك نقدر نخرج ا موان اكس نفاكتوريزي به. شوف غادي ندير سي 1 جو لو رومبلاس بار سي 1 بلس سي 2 بلس سي 3. شنو غادي نلقى؟ غنلقى ا موان اكس ا موان اكس ا موان اكس، غتبقى عندي هنايا 2 موان 2 موان اكس 2 موان 1 0 1 موان اكس. غادي نفاكتوريزي. شوف هنايا عندي 1 موان اكس 1 موان اكس و 1 موان اكس، غادي نفاكتوريزي بها. غتبقى عندي هنايا 1 1 2 موان 2 موان اكس 2 موان 1 0 1 موان اكس. إلا عندكم شي ديفيكولتي في الكالكول ديال البولينوم ديال لي ديتيرمينون، ديروها ليا في كومونتير ونديرو شي سيونس غير على هاد لا ريغل هادو. هنايا دابا خصني نفابريكي واحد الكولون اللي يكونوا فيها الزروات باش يجيني الديتيرمينون ساهل. لاحظ معايا، شوف هنا عندي 2 هنا عندي 2، ولكن هنايا عندي 1 1 1. شوف الا درت هنايا لا ليني 2 الا رومبلاسيتها ب L2 موان L1 و L3 رومبلاسيها ب L3 موان L1، غادي تولي عندي هنايا الزروات، حيت هنايا عندي 1 وهنايا عندي 1 وهنايا 1، دونك الا نقصت هادي مع هادي وهادي مع هادي غادي يوليو عندي هنايا الزروات. المهم اللين الاولى غادي تبقى كما هي، اللين الثانيه قلنا L2 موان L1، هادي موان هادي هي 0 موان 2 موان اكس موان 2 هي موان 4 موان اكس، وهادي ناقص هادي هي 1.
دابا L3 moins L1 هي 0 0 غادي تعطيني 2 moins X. هانتوما شوفوا دابا باش نحسب الديترمينون فابريكيت واحد الكولون اللي غادي نديفلوبي بالنسبه ليها غادي يجيني الكالكول سامبل. هاد الكولون هادي اللي فابريكيت فيها 1 و 0 0. دابا الا جيت نحسب الديترمينون سون هاد لاكولون هادي غادي تجيني جوبار هاد لاكولون هادي مع هادي وكيبقى لي الديترمينون ديال هذا ا موان اكس فوا موان 4 موان اكس 0 1 و 2 موان اكس غادي تعطيني 1 موان اكس فوا هادي في هادي موان 0 في هادي 0 في هادي راه مشات غتبقى لي هنايا اكس بلس 4 و اكس موان 2. دونك شنو هما لي فالور بروبر ولا سبيكتر ديال ا؟ هو لي راسين ديال البولينوم كاركتيرستيك. هنايا عندي البولينوم كاركتيرستيك اس ان دي دونك لي فالور بروبر راه باينين. عندي سبيكتر دو ا شنو هما لي راسين عندك 1 و موان 4 و 1 موان 4 و 2. المهم ديما شوف الدراري من توصل لهاد ليطاب هادي باش تلقى لي فالور بروبر خاصنا نتيستيو لان ما نضربوش هاد التماره هادي على والو و الا كان شي ايرور راه تقدر تجر لينا داكشي كامل. شنو التيست اللي غنديرو؟ عندنا واحد القضيه لا سوم ديال لي فالور بروبر ايكال لا تراس ديال لا ماتريس و البرودوي ديال لي فالور بروبر ايكال الديترمينون. شنو هي لا سوم ديال لي فالور بروبر؟ عندي لا سوم ديال لي فالور بروبر هي 1 بلس 2 3 موان 4 هي موان 1. وشنو هي لا تراس ديال ا؟ لا تراس 0 موان 2 هي موان 1. دونك مزيان هادي. البرودوي ديال لي فالور بروبر عندك هي 1 فوا 2 موان 4 هي موان 8. و الديترمينون دو ا شو الديترمينون دو ا راه عادي. شوف غادي ديفلوبي سولون هاد عندك هنايا بلس موان وهنايا بلس غادي تجيك هنايا موان 3 فوا 2 موان 1 2 1 بلس موان 2 هنايا 2 moins 2 moins 1. معرفتش واش vous arrivez à voir c'est très minuscule. وقيلا كتب ما كتبانش. هادي موان 3 هنايا 2 غادي تعطيني 4 موان 2 هي موان 12 بلس 4 هي موان 8. دونك سي كوريكت. ملي تيكون عندي البولينوم ساندي راه دوك لي فالور بروبر خاصنا ديما نتيستيو الدراري. راه ما تبقاش تحسب حتى لهنا ودوز لان هاد الفيريفيكاسيون ما تاخذ منك والو. لا سوم ايكال لا تراس والديترمينون ما فيها باس الا وقفتي واحد الدقيقه تحسبو باش تمشي وتكون هاني مع راسك. وهنايا يقدر يقول لك واحد الكيسيون كالكولي حسب البولينوم كاركتيرستيك ويقول لك اسكو ا اي دياغوناليزابل. عندنا واحد تيوريم في الكور. اول تيوريم غادي تشوفو هو شنو هما لي كونديسيون باش تكون الماتريس دياغوناليزابل. خاص البولينوم كاركتيرستيك يكون ساندي و لي فالور بروبر يكونوا سامبل. هنايا لي فالور بروبر راه عندنا 3 وكاملين سامبل راه ما عندناش شي وحده دوبل. دونك هنايا اسمحوا لي مثلا عندنا هنايا لو بولينوم كاركتيرستيك اي ساندي. هاد ساندي راه مهمه بزاف. خاص يكون ساندي ا راسين سامبل دونك ا اي دياغوناليزابل.
هذا اول تيوريم. ودابا نشوفوا لو كا من كتكون عندنا شي راسين دوبل، خاص الديمونسيون ديال لو سوز اسباس بروبر اسوسيي لداك الراسين دوبل خاص يكون ايكال ا 2 ايكال لا مولتيبليسيتي ديال ديك الراسين. هذا هي الكونديسيون الثانيه. دابا نديروها في واحد ليكزومبل مور هذا. المهم عقلوا على ليميت يكون سان دي ا راسين سامبل دونك ا اي دياغوناليزابل كدوز نيشان. D'abord, après avoir trouvé les valeurs propres, on a 3. On a spectre de A, والله ما بقيتش عاقل واش موان 4 واقيلا 2 1 هي هادي البرودوي ديالهم موان 8 ولا الصوم هي موان 3 واخا. D'abord on cherche le sous-espace ou là le vecteur propre associé de chaque valeur propre. نبداو pour 1 le vecteur propre associé à 1. On résout le système linéaire AX égale à 1 fois X. عندنا A fois X هي la matrice 0, 2, moins 1, 3, moins 2, 0, moins 2, 2, 1, fois X, Y, Z, X, Y, Z. هذا implique غادي ندير البرودوي de Y moins Z égale à X, 3X moins 2Y égale à Y, moins 2X plus 2Y plus Z égale à Z. هذا implique que غادي ندوز هذا لهنا X moins 2Y plus Z égale à 0, 3X moins 3Y égale à 0. هذا غادي تعطيني 2X moins 2Y égale à 0. هاد لي زيكواسيون هادو بجوج غادي يعطوني X égale à Y. Bien sûr, le système a une infinité de solutions. هاد الجوج هادو غادي يعطوني حيت هادو راه يسمون هادو راه لا ميم شوز. الا شديتي هذا وضربتي في 3 sur 2 راه غادي تلقى هذا. غتبقى لي هنايا x moins 2y plus z. هنا si je remplace y par x شنو غادي تبقى عندي هنايا z égale à x. Donc le vecteur propre associé à 1 هو هنايا x غادي نخليه y غادي نعوضو ب x y غنعوضو ب x z غادي نعوضو ب x اللي هو x مضروب في 1 1 1 يعني الفيكت ديال 1 1 1. Donc le vecteur propre associé à 1 نكتبو هنايا باش يبقى عندي هو 1 1 1. ندوزو دابا لا دوزيام فالور بروبر. دابا نشوفو le vecteur propre associé à 2. On résout le système linéaire AX égale à 2 fois X. هنايا غادي تولي عندي 2x 2y 2z. نمشيو بشويه. غادي تعطيني 2y moins x 3x moins 2y moins 2x plus 2y plus z égale 2x 2y 2z. غادي ندوزها هنايا غادي تعطيني 2y égale 3x 3x moins 4y égale à 0. هنايا شنو غتولي عندي moins 2x
هاد الحساب دابا ما معاش اللعب. باردون جو ميكسكوز. هنايا شوف، هنايا راه دوز يكغيك موان زد. دونك هادي غادي تولي عندي دوز إكس موان دو إكغيك بلوس زد إيكال زيرو. الأخرى 3x moins 2y égale à 2y, moins 2x plus 2y plus z égale à 2z. Je pense que... Ah oui, هاد l'équation مع هادي راه سي لا ميم شوز. راه تشد هادي غادي تملتيبليها بار موان زان، غادي تعطيك نفس l'équation. دونك غادي تبقى عندي غير وحده هنايا. من هادي من لا دوزيام ايكواسيون y غادي تعطيني 3x sur 4 و جو رونبلاس هنايا y غادي تولي عندي 2x moins 2 fois 3x sur 4 plus z égale à 0. Donc 2x moins 3x sur 2 plus z égale à 0. نضرب في جوج باش نبني راسي. 4x moins 3x plus 2z égale à 0. Donc x égale à moins 2z. X égale à moins 2z. Donc le vecteur propre associé à 2 هو x y هي 3x sur 4 و z هي moins x sur 2 اللي هي الفيكت ديال 1 3 sur 4 moins 1 sur 2. وصراحة ما مزيانش نخلي هادو الكم عندي انا الفيكت هنايا، ما نخليش هاد لي فراكسيون، دونك نضرب في 4 هي تولي عندي الفيكت ديال 4 3 moins 2. Donc le vecteur propre associé à 2 هو 4 3 2. 4 3 moins 2. Pardon, je m'excuse. D'abord, on va dire le vecteur propre associé à moins 4. On résout le système linéaire AX égale à moins 4x. لقينا هاد السيستم هذا. و solution عندي هنايا x ندير y x y moins 3x sur 2. و هنايا غادي ندير هادي زائد هادي غادي تعطيني 6x moins 2z égale à 0. Donc z égale à 3x. Donc le vecteur propre associé à moins 4, غادي نوطيه v moins 4 هو x moins 3 sur 2x و 3x. وهذا هو الفيكت ديال 1 moins 3 sur 2 3. غادي نملتيبلي بار 2 باش نإليميني ديك الفراكسيون. غادي تبقى عندي الفيكت ديال 2 moins 3 اسمحوا لي واحد الدقيقة نفيريفي شي حوايج هنايا. هنايا كاين واحد موان 4. هنايا موان 4 نضرب في الفيكتور اكس و اكس هو اكس ايكغيك زد. دونك هنايا غادي تكون عندي موان 4 زد غادي ندوز موان 4 زد للجهة الأخرى غادي تولي بلس 5 زد إيكال 0.
لا دوزيام ايكواسيون غادي تعطيني هادي وهادي المهم ندير لاديسيون غادي تعطيني 6x plus 4z égale à 0. Donc z égale moins 6x sur 4. Lié moins 3 sur 2x. Moins 3x sur 2. Je multiplie par 2. Je prends هنايا 3. Donc, هنايا V1, غادي نوطي هادي V1, le vecteur propre associé à 1. هذا le vecteur propre associé à 2. Le vecteur propre associé à moins 4. هو 2 moins 3, 2. عندنا البولينوم كارactéristique est scindé à racine simple. Donc قلنا هاد لا ماتريس هادي A est diagonalisable, يعني il est semblable à لواحد لا ماتريس D diagonalisable. عندي A est semblable à D. دابا نقول لك شنو هي semblable، هي A و B تيكونوا semblable s'il existe واحد لا ماتريس P inversible telle que A égale à P fois P fois P moins 1. عندي A est semblable à la matrice D. D c'est une matrice diagonale. كندير هنايا 1 0 0 تنحط لي فالور بروبر الاولى. هنايا في الكولوم الثانيه كندير 2 باغ اكزومبل 0. هنايا ندير 0 0 موان 4. و لا ماتريس دو باساج دو لا باز كانونيك دو R3 لهاد ال V1 V2 V 4 كنحط هاد لي فيكتور بروبر هادو سولون هاد لوردر هذا. شوف هنايا حطيت 1 دونك غادي نحط هنايا في 1. هنايا عندي 2 غادي نحط في 2. وهنايا في موان 4. خاصني ضروري شوف رد البال ديما تبع هاد لوردر هذا. الا كانت عندك هنايا 1 غادي تحط الفيكتور بروبر اسوسيا 1 في نفس لوردر في الكولون الاولى. هنا الا كانت عندك 2 غادي تحط الفيكتور 2 الفيكتور بروبر اسوسيا لا فالور 2. هنايا موان 4 كاينه في الكولوم الثانيه دونك غادي نحط الفيكتور بروبر اسوسيا لا فالور بروبر موان 4. هنايا في 1 قلنا هي 1 1 1 4 3 moins 2 2 moins 3 2. قلنا A est semblable à D avec هاد P هادي هي لا ماتريس دو باساج دو لا باز كانونيك ديال R3 E1 E2 O3 لهاد V1 V2 V moins 4. قلنا A est semblable à D يعني A égale à P fois D fois P moins 1. هنايا دابا غيخصنا بي موان زان. باش نحسب بي موان زان كاين دي ميثود بزاف. لا ميثود السهله هي عندك لا فورمول بي موان زان هي 1 سور ديتيرمينون ديال بي فوا ترونسبوزي ديال الكوماتريس دو بي. المهم ما بغيتش نطول دابا نديرو لي زيكزارسيس اللي غادي نعطيكم غنحسبو هاد بي موان زان مزيان. هنايا بارفوا تيقول لك حسب كالكولي à la puissance n. Si vous voulez calculer à la puissance n. أنا شوف ملي تكون عندي هاد ليكريتور هادي كتولي هاد à la puissance n ساهلة. شوف عندك à la puissance n راه هي a fois a n fois. إلا عوضتي a بلا فورمول ديالها هي p d p moins 1 p d p moins 1 p d p moins 1 هنايا بي دي بي موان 1. هنايا ان فوا بيان سور البرودوي ان فوا. لاحظ معايا شوف هاد بي موان 1 مع بي غادي تمشي تعطيك ليدونتيتي. عاوتاني هاد بي موان 1 مع بي غادي تمشي تعطيك ليدونتيتي. هادي تمشي مع اللي موراها وهادي تمشي مع اللي قبل منها. دونك شنو غادي يبقى لك هنايا؟ تبقى لك دي فوا دي فوا دي فوا دي ان فوا. دونك هي بي فوا دي لا بويسونس ان فوا بي موان 1. وهنايا بي راه كتكون عندنا هي لا ماتريس دو باساج دي لا بويسونس ان
هنايا لا ديفيكولتي باش تحسب هاد ا لا بويسونس ان كاينه غير في هاد لا ديال دي ا لا بويسونس ان، و دي ا لا بويسونس ان بويسكو سي اون ماتريس دياغونال كنديرو ا لا بويسونس ان غير في الدياغونال. ا لا بويسونس ان هي 1 0 0، هنايا 0 2 ا لا بويسونس ان 0، هنايا 0 0 موان 4 ا لا بويسونس ان فوا بي موان 1. دابا نشوفو بزاف ديال لي زابليكاسيون منها لا ريزوليسيون ديال لي سيستيم لينيير، غادي نديرو بزاف ديال لي زابليكاسيون ان شاء الله.